إلا أن الهيئة تمسكت بالحل المصري الذي اقترحه وخطط له ونفذه أبناء هيئة قناة السويس، والذي انتهى بهذه النتيجة التي لم يسبق أن سجلت في تاريخ الملاحة العالمية دون أدنى مساس بالسفينة أو بالبضائع التي عليها. طبعا شعور بالفخر كبير جدا قدام العالم كله ان احنا عملنا انجاز ابهر العالم كله الحمد لله. وطبعا الفريق كان معانا من اول يوم 6 ايام صبح وليل، كان معانا على طول بتوجيهات في كل التفاصيل في اصغر تفصيله. طبعا كنا بنواجه ظروف صعبه جدا، ظروف جويه والمركب كانت كبيره جدا، حادثه قدام العالم كله عارف ان هي استحاله كان خروجها في المده القليله جدا دي، بس الحمد لله بدعم منه بدعم من السيد رئيس الجمهوريه برده كان على طول معانا باتصال هاتفي على طول، ودعم لينا وتشجيع. طبعا ده كان بيدينا روح كبيره جدا ان احنا نشتغل قد طاقتنا مرتين، وكنا تعتبر ما بننامش يعني في اليوم ممكن ساعتين 3 بالكتير. والله انا يعني عندي شعور جميل جدا بالفخر من اللي بيحصل، وطبعا احنا يعني مش احنا بس اللي اشتغلنا، احنا جميع افراد هيئه قناه السويس من البحريه، فنيين، اباطين، مهندسين، هي منظومه كامله اشتغلت صح عشان نوصل اللي احنا فيه ده النهارده، وكلنا فخورين باللي بيحصل ده بجد. شعور بالفخر انتاب جميع المصريين وهم يشاهدون احتفاء العالم بانتهاء أزمة السفينة الجانحة، وإشادة الجميع بقدرة المصريين وبراعتهم وحكمة قائدهم الرئيس عبد الفتاح السيسي في التعامل مع الأزمة وإنهائها في وقت قياسي. قبطان محمد مهدي. قبطان مهدي. محمد مهدي، هيعرفنا ايه التفاصيل الخاصة ب 107 يوم؟ والله السفينة كان في هيئة قناة السويس مع مستشار السيد الفريق القانوني في جلسات، وكان في مناقشات للموضوع، وهم توصلوا النهارده لحل وتم الإفراج عن السفينة بكل صداقة بكل حب، وعلاقتنا كويسة بكل الشركات وبكل الناس. طيب كان في حاجة يا فندم احنا شفناها احنا كناس مش عارفين ايه هي، كان في ضخ مياه من احد كراكتين. دي القطرات اللي موجودة للإطفاء والإنقاذ، دي مخصصة لحالات الحريق وإطفاء الحرائق في القناة وللإنقاذ البحري كمان. يعني دي مش علامة إشارة؟ لا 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 لا, لا. تمام. طيب هي دلوقتي متجهه يعني لفين؟ احنا ما نعرفش والله متجهه فين، اي حته في العالم هي اللي تقول الشركه بتاعتها بتديها تعليمات، هي كده خرجت من القناه، وان شاء الله هي تتجه وتشتغل وتعدي تاني بعد فتره، ومرحبين بيهم في اي وقت في القناه. عايز اعرف كيف صنعتم المعجزه اللي هي قبل كده؟ المعجزه تحصل ان كل الناس تبقى ايد واحده، من الفني والبحري والمهندس للقبطان، كلنا شغالين تيم وورك واحد، فريق واحد، ما فيش فرق بين اي حد، وكلنا قلبنا على البلد وكلنا قلبنا على قناه السويس، وعايزين دايما نطلع باي حاجه بمنظر حلو، واي ازمه بتقابلنا احنا بنتعامل كده كلنا. ايه الدروس المستفاده يا فندم وحضرتك يعني عظيم في هذا؟ ايه الدروس المستفاده؟ الدروس المستفاده ان احنا دايما شغالين يعني تيم وورك بايد واحده، واي ازمه بنقابلها هتعدي ان شاء الله. تمام. بشكر سعادتك. شكرا. معنا ايضا قبطان محمد شندي. قبطان محمد، اتفضل حضرتك. احنا بنتكلم عن خروج السفينه ايفر جيفن من المجرى الملاحي لقناه السويس، وبنتكلم ايضا عن شيء انجاز عظيم. طبعا 6 ايام خرجنا. طبعا كانت حديث العالم كله كان بيقول في ناس كثيره كانت بتدي نوع من انواع الطاقه السلبيه. صح. بس احنا ما سمعناش كل الكلام ده، وما كناش سامعين غير توجيهات السيد الفريق اللي معانا كان صبح وليل، توجيهات من معالي السيد رئيس الجمهوريه. طبعا كان مديها دفعه جامده جدا، احنا نشتغل قد طاقتنا مرتين و3، ما كناش بننام تقريبا، والسيد الفريق كان معانا صبح وليل. الحمد لله انجزنا الموضوع في 6 ايام، ده اقل من ربع المده اللي كانت العالم كله متوقعها، بايدي مصريه خالصه، والحمد لله الاتفاقيه تمت بتراضي جميع الاطراف بدون ما نخسر خط ملاحي مهم زي ايفر جرين، خط ملاحي كبير جدا عنده مراكب كتيره جدا عالميه. فالحمد لله طبعا ذكاء شديد من السيد الفريق، تحيه كبيره ليه وتحيه كبيره للسيد رئيس الجمهوريه بتعليماته ودعمه لينا دايما. كيف صنعتم في 6 ايام؟ روح وطنيه شديده بدعم من رئيس الجمهوريه والسيد الفريق. طبعا ده كان بيدي لك قد ايه حمل واسم مصر وحاجه دفعه وطنيه يعتبر ما حسيناش بيها قبل كده يعني في شغلنا العادي اللي في قناه السويس. الدروس المستفاده لينا كمصريين وللخطوط الملاحيه. احنا الحمد لله جاهزين للحادثه دي والاكبر منها الحمد لله. طبعا ده دروس للعالم كله ان هم يعرفوا اهميه قناه السويس بالنسبه للعالم كله. 6 ايام بس عملت ازمه قد ايه كبيره. 400 سفينه كانت يعني على الاتجاهين منتظره الدخول طبعا، و6 ايام كانت 6 ايام عصيبه. 24 ساعه
افعال المصريين البسطاء، يعني حضرتك اتكلمت، والدتك اتكلمت، والدك كانوا بيقولوا لك ايه؟ طبعا كل اهلي فخورين بيا جدا وفخورين بالعمل العظيم ده جدا. يعني فرحه طبعا ما تتوصفش، في الشارع كله، في الشارع المصري كله، كل ما قابل حد من الناس اللي عارفيني طبعا فرحه لكل الناس، لان اسم مصر اسم الناس كلها. اسمح لي اسالك كمان، في صوره كانت متداوله وعملوها يعني ترند كتير، الصوره بتاعه الحفار الصغير امام ايفرجرين. طبعا احنا من اصغر واحد لاكبر واحد كان ليه دور. الحفار اللي الناس شايفاه صغير ده كان ليه دور كبير جدا، ان هو كان بيشتغل في الشغل البري اللي ما حدش، احنا كنا شغالين في البحر، هو كان شغال في البر وبيعمل عمل مهم جدا. احنا من اصغر واحد لاكبر واحد، اباطين، مهندسين، عمال، كلنا قمنا بدورنا على اكمل وجه. ما فيش من غير واحد فينا الموضوع ما كانش هيتم بالنجاح. هي اذا مؤسسه وهي ايدي طبعا ايدي مصريه واحده. شكرا جزيلا. متابعي صدى البلد، بنرحب بحضراتكم، بنتواصل معاكم وبنرصد احتفاليه قناه السويس الكبرى والعالميه بمبادره السفينه ايفر جيفن المجرى الملاحي لقناه السويس. 5 ساعات تفصيلنا عن مبادره المجرى الملاحي لقناه السويس. دلوقتي طبعا كنا بنرصد مع حضراتكم تفاصيل المبادره. نتعرف بحضرتك. محمد شندي. زي حضرتك عامل ايه؟ الف مبروك. انا عارفه طبعا ان حضرتك من احد اهم القباطين اللي شاركوا في اعمال التعويم. كنا عايزين نعرف من حضرتك تفاصيل التعويم وفي نفس الوقت تفاصيل الاحتفاليه النهارده وشاركوا ايه. عجلة شديدة، هو الموضوع كله طبعا زي ما كل العالم كان عارف ان هو كان مستحيل، كان كبير جدا، بس الحمد لله بفضل تشجيع السيد رئيس الوزراء السيسي ودعم طبعا متواصل من السيد الفريق اسامه ربيع، كان على طول معانا صبح وليل. الحمد لله كان في جوانا طاقه كبيره ان احنا لازم نعمل حاجه من غير مشاركه اي حد غير مصري. الحمد لله خلصت العمليه في ربع المده المحدده بايدي مصريه خالصه. الحمد لله، طبعا شعور جميل جدا قدام العالم كله ان احنا قدرنا نعمل حاجه يعني ابهرنا بيها العالم. ابرز توجيهات الفريق اسامه ربيع كانت ليكوا ايه خلال اعمال التعويم؟ طبعا كان مركز معانا في كل تفصيله معانا، في اقل حاجه شايف ان في حد ممكن من هنا يبقى في باور اكتر على المركب من اي حته، كان على طول معانا بلانشات بيتواصل معانا على طول. شعورك ايه كمصري وكاحد القباطين في قناه السويس بالحدث العالمي اللي احنا دلوقتي بنرصده؟ طبعا فخر جدا قدام العالم كله، والعالم كله عارف احنا الايام بتاعتنا مجرد 6 ايام بس المجرى الملاحي اتقفل، ازمه عالميه حصلت. والتسويه الوديه كانت يعني شايفها بانهي زاويه؟ التسويه توقيع العقود النهارده والتسويه الوديه مع الممثلين طبعا ده ذكاء شديد من السيد الفريق، وطبعا توجيهات من السيد رئيس الجمهوريه ان احنا ما نخسرش خط ملاحي قوي زي ايفر جرين. اهميته بالنسبه لنا الحمد لله بتراضي الطرفين، بتراضي جميع الاطراف الحمد لله يعني، وان شاء الله هتبقى مستمره مع ايفر جرين ومع كل الخطوط العالميه ان شاء الله. شكرا. ياللي ماشي بخطوة ثابتة وبتحدي، كمل طريقك واحنا في ماشيين وراك. ناديت وقلت يلا نعلى بالبلد دي، وكنا فين وشوف بقينا فين معاك. ياللي ماشي بخطوة ثابتة وبتحدي. هنا صدقت حلمي وبدأت، قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. لا يوم سلمت ولا استسلمت، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت وأديني ثبات. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، وبراهنوا عليك تخسروا كسبت. أنا ابن مصر، أنا ضد الكسر، أنا رافع راسي تملي لفوق طول العمر. أنا ابن مصر قلبي نسر، ما اقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر. لو غرقوك عوم، لو وقعوك قوم، صدقني في يوم بعزيمة وإرادة
تحلم أحلامك بالإمكان، وعشان انت بطل من جواك في حلم بيستناك. شفت أزمات ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. أنا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. تقدر